سعد الحارثي. مباراة يمكن بانت أهميتها أكثر قليلا لكم أكثر من الأهلي، خصوصا في الشوط الثاني ما استغلتوا بعض أو الفرص الكثير اللي سنحت لكم، لكنها خصوصا نتكلم على الصعيد الشخصي لك، على الصعيد الشخصي لك قبل ما نتكلم مع ياسر، كان من زمان ما لعبت مباراة كاملة. اولا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على نبينا محمد. الحمد لله على كل شيء. زي ما انت شايف يعني هنا الاجواء في مكه كانت شوي مختلفه اكثر، يعني الاكسجين اقل والحراره اعلى. الحمد لله استطعت، انا من زمان ما لعبت من فتره طويله، يعني ما شاركت بشكل اساسي مع الفريق. كانت الشيء الوحيد شايل هم اللياقه زي ما شفت، يعني يمكن الفرص اللي جاتني لو كان عندي نفس كان استطعت ان يكون التركيز عندي اعلى فيها واستطيع ان اسجل. الحمد لله. الاهم والمهم انه استطعنا انه نوصل للشيء المراد، وهو تحقيق الوصافه، مع انه كان عشمنا في الدوري كبير، لكن ما الله وفق. مبروك على نادي الفتح. احب ابارك لزملائي، وان شاء الله الموسم القادم يكون احسن وافضل. راح الدوري بس الأهم أكيد الآسيوية ومباراة الريان. نعم. اليوم ايش استفدتوا لمباراة الريان؟ والله زي ما انت شايف في لعيبه يعني ما كانوا مشاركين فتره طويله، منهم انا. الحمد لله اليوم كان في شويه نفس واسترجاع والحساسيه الكوره المباريات. كل هالاشياء كانت عوامل نستفيد منها انا والزملاء اللاعبين اللي ما شاركوا فتره طويله. بعض اللاعبين راجعين من اصابه وبرضه شاركوا زي ما انت شايف. سؤال أخير، ذكرت الفرص اللي ضاعت عليك، يمكن قلت بسبب عدم اللياقة المباريات، لكن الفرصة اللي مر لك هي سالم الدوسري على ما أعتقد من اليسار، ذكرتك بفرصة 2006 مع نور ضد اسبانيا. تقريبا يعني تقريبا، بس ذيك فوق وهذه تحت. والاثنين ما جاء. الله يعطيك، كلهم لعيبه كبار والله يوفقهم.